اذا احكي لكم حكاية تقولون هذا الحكي جاي يبالغ. لا يا سهلة. انت تبالغ. إيه. روح بفالك. ذاك روح. اليوم الحجية قالت لي: يا حجي، ما تجيب لنا لحمات؟ قلت لها: لويش لحم؟ رحت للجوبه كان اجيب طلي. لويش يومي رايحين جايب أحسن. كيلو كيلو. هذا بالمجمد. ايه، عفي عليك. طبعاً. قلت اذبحه بالمجمده، خليته بالحديقه. طبيت للمطبخ دا اجيب السكين، جبت السكين وجيت وباوع لك الطلي ينكتم الرجيف، يرجف، خايف خطيه. من الذبح يخاف. حطيت السكينة هيك يم رقبته وكان صح ما إيه، ما يريد. يعني شنو الماء هذا؟ شنو الماء هذا؟ ما دخيلك لا تذبحني، ايش دا يقول لي. يعني قال له ما اريد تذبحني. اي، ما اريد تذبحني. المهم يعرفون لغة الطليان. إيه، يابا. هم يعني يعرفون إيه. شلون مو محتاجين لحم؟ وعدت الحجية اجيب لحم، قال علي انا ما اجيب لك يومية كيلو وين لحم. الطلي. قلت له: شلون؟ قلت: خلينا نعطيك chance بالله. اي بعد. اي، انا قمت شو اسوي؟ اراقبه. حلو. ورا ورا ورا، ثاري شو يسوي؟ خطيه، يطلع من الفجر يجينا المغرب جايب لحم. راقبته راقبته، شلون؟ اي والله. يروح يجدي خطيه، يمد ايده إيه. روح عزيزي. روح عزيزه يا ابا. يمشي على ثلاثة وهاي يجدي بيها ما من القصاصي ما خطيه، يحطوا له علاقة بعدين بايده. ما ادبني اريد. إيه. حط العلاقة هنا، يحطوا له اياها ويمشي على الثاني وعلى الثالث وعلى الرابع. يوم يجيب لنا 6 كيلوات، 7 كيلوات، نطبخ وما نلحق. لا تبيعها عبي. انا بيعها. طلي جد لحم. كذي. سالفتك ذكرتني بسالفة. اي. يابا وعافيتي وهوريتي. صدق، خلاص. انتهت بعد خلاص. صدق بعد خلاص. الحجية تحب تربي دجاج، تربي الدجاجة بالحديقه. زين. جيت اني شنو؟ جايب طبقه مال بيض. زين. كان قال لي الدجاج. الدجاج. يعني إيه. شنو بالله ترجم لنا؟ ما انا هم ما افتهمت بالبداية لان ما اعرف بالدجاج. إيه. خليه خاقي. قلت لها: فهميني. قالت تاشر على الطبقة مال البيض. قالت: هاي بنتي. شنو بنتي؟ قلت لها. الطبقة. لا، على البيضة. بيضة. إيه. اي. مرهون رحمه لوالديك، هاي الدجاجة شلون عرفت هاي البيضة مالتها من بين 30 بيضة؟ شنو الدجاجة هي لو سونار؟ جايك بالحكي، انا هم استغربت. اجت ايش قالت لي؟ قالت لي: قيقي قيقي، صار الثالث خامس بيضة بيضتي. قلت لها: شلون؟ قالت لي: تعال وياي تعال. وين رحت وياها؟ اخذتني للقن مالتها، قعدتني منها على قيقي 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 قيقي. رحت كان طلع لي بالقن نفس البيضة بالضبط تشبه. خوات. طلعت خوات. خوات من نفس الدجاجه. إيه. قالت لي: فدوه لا اطقها. قلت لها: ما اطقها ابد. رجعت لها واخذت الطبقة للبيت. عب التزيين، عندك طلي وكابي جتي ابو اللحم، وانت عندك بيض طلع الخوات. انت ايش عندك بسيف يغني؟ لا، انا من صغري احب الحليب، غدايا عشايا حليب، يوميا سطل حليب. ما تشوفه ابيض؟ ايه، عاد ابويا قال لامي: هذا ترى هذا نهبنا. عاد ابويا جاب لي بقرة. عافية. حتى شنو بعد fresh يصير بالله راسه كبر، ظلت عندنا سنتين البقرة.